السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحة جيدة ان شاء الله. المهم انا غبرت عليكم بزاف، ودابا غادي نقول لكم علاش هاد الغبرة كاملة. صراحة انا ما كنتش كنضيع الوقت، ولكن جبت لكم جديد ان شاء الله. وصراحة بيني وبينكم غنحتاجكم بزاف بزاف، يعني غنحتاجكم انكم تدخلوا عندي الانستغرام ديالي الجديد، à part الاول ديال الخدمة ديال الحنة وديال التنقيف. فكما كتعرفوا فانا كانت مهنتي قبل هي الخياطة كما كتشوفوا، وهذا الشيء راني وقفت عليه على يدي، وزعما كلشي انا اللي زعما ماشي كلشي انا دايراه، كاينين معلميات طرز وداكشي كيعاونوني، ولكن راه الفصاله ديالي كنت حطيت لكم واحد الفيديو قبل ديال الفصاله، ولكن ما بغاش ينزل ليا، راه غير باقي ما طلعش عندكم، ولكن قريب ان شاء الله غنحاول معاه باش ينزل. ما عرفتش علاش عكس ما بغاش ينزل في يوتيوب. المهم علينا، هذا فيديو قصير كتوضيح وطلب منكم انكم تدخلوا عندي الانستغرام وتعاونوني وتبارطاجيو. ان شاء الله انا بديت البارح كنحط لكم في الموديلات اللي خدمت، غادي نزيد نحط لكم الموديلات الجداد الاخرين اللي درت شي حاجة زويونه كما كتشوفوا، لوينات مختلفين، خدمة مختلفة. المهم هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، نتمنى انه يعجبكم ان شاء الله، وما تنساوش محتاجه لكم الدعم بزاف بزاف، انكم تدخلوا عندي وتبارطاجي، واللي بغات شي حاجة مرحبا بها، والثمن مناسب البنات. ماشي الصراحة انا ما ندير شي حاجة غالية بزاف، على قدر المستطاع. عارفين الناس الله يحسن العوان، كل واحد كيتقاسل دابا والغلا وداكشي، ولكن ما غاديش ما عنديش ما نعطيكمش شي اثمنه اللي خيالية ولا زعما ثمن مناسب مقارنة مع الخدمة ديالو. هادشي كله زعما توب كريب زوين، خدمة نقية كما كتشوفوا، الفصاله تبارك الله فنه. وانتوما تلعبوا على الشال ديالكم وعلى السبيبيط وهكا، وغادي الصويك ديالكم وتبان لكم البيسه كيف ما بغيتوها ان شاء الله. المهم انا حطيت غير جوج دابا، باقي الخير قدام، باقي غادي ننزل لكم نصور وننزل لكم موديلات جداد. فبسلامه عليكم وما تنساونيش.